اللي ما يسعالي ما يستحقني، اللي ما يسعالي ما يستحقني، وما يستحق انك تبقى تسعاله في كل مرة. اليوم صرت أؤمن ان اللي يبيك بيظهر لك وبيسعالك وبيتمسك فيك. ما عاد بيكون الشخص اللي يحارب بروحه ولا اللي يركض وراء أحد. هذا الإنسان وجوده شكلي واهتمامه مؤقت وأنا أتعب وأهلك نفسي عشانه. بس مبادرة، كفى مبادرة لمن لا يقدر، كفى احنا نتمسك بمن لا يسعى. الحياة واسعة والأبواب مفتوحة، من أراد البقاء سيبقى دون تمسك دون دعوة. واليوم قراري بسيط وواضح، من اليوم راح أتوقف إني أسعى لأي حد لا يسعى لي، لا أعطي أي استحقاق لمن لا يعطيني استحقاق، لأني أستحق الأفضل.